السلام عليكم، مرحبا بكم حبيباتي على قناة مملكة الأنيقات. إن شاء الله تكون صحتكم مليحة. بما أن رانا على أبواب شهر رمضان خممت ندير لكم هذا الفيديو. جبت لكم مجموعة هايلة من ديكورات سلطة الفواكه، راح تحتاجوها في تزيين مائدتكم اليومية للعائلة ولا للضياف. نوعت لكم من كل فواكه وكل واحدة دير كيما حبت. جبت لكم قداه النوع إن شاء الله يعجبوكم. المميز في هذه السلطة لو فلان والكريم شانتي مع الفواكه. هذا الديكور المميز فيه الكريم ديسير مع الفواكه تاني. هذا عجبني بزاف، فواكه مع الفلان والجولي. وهذه طريقة التزيين تاني رائعة واقتصادية. المميز في هذا السلطة هذاك الكأس اللي فيه الكريم ديسير والشانتي مع الفلان والفواكه. اخترت لكم تاني هذا الديكور باللي كورني تاع الكوفرات مع الفواكه. نوعت لكم، جبت لكم حاجة سهلة بالفواكه. هذه تاني بالكريم ديسير وعدة انواع من الفواكه. هذه طريقة اقتصادية وجديدة تقطيع الفواكه على شكل قلوب. هذه هايلة، تقدري تديريها للعائلة كاملة ولا للضيوف في صحن واحد فاضية، ما تحتاجش كمية كبيرة من الفواكه. وهذا ثاني ديكور رائع ومنوع من الفواكه كل. انتهت المجموعة اللي اخترتها لكم اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم. نزيد نحط لكم موديلات اخرى لسلطة فواكه وسلطة خضر تحتاجوها ان شاء الله في رمضان، ربي يدخلوا علينا بالخير. ما تنساوش حبيباتي دعم القناة. انتظروني في فيديوهات اخرى تهم المرأة. نخليكم على خير. سلام.